عالسلامة الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بخير. وصفتنا اليوم هو طاجين تونسي بالجلبانة. هذوما شوية الجلبانة فرشكة خضرة وطرية، حطيت لهنا المقله متاع الزيت تسخن باش نقلي البطاطا. بسم الله. شوية زيت زاده، هذه باش نعمل فيها صدور الدجاج.